مكملين مع بعض Unit 6 Connect Plus. Let's go shopping. النهاردة هناخد ازاي نفرق بين الوينتر والسمر. طبعا اكيد احنا عارفين الوينتر الجو بيبقى بيمطر، الدنيا بتبقى مغيمة، مفيش شمس كتير بتطلع، الجو بيبقى برد، ساعات بيبقى صقيع في التغير المناخي اللي احنا قاعدين فيه ده. اما الجو في السمر بيبقى الدنيا حر، بيبقى عايزين نشرب حاجات ساقعة كتير، نشرب مية كتير، لازم نلبس هات عشان أشعة الشمس ما تضربناش، سان جلاسز، ندهن سان سكرين. يبقى the weather in winter is cold. I need to wear a jacket. هل ينفع أنزل في الوينتر الجو برد ننزل من غير جاكيت؟ طيب in summer the weather is hot. بالذات في مصر so hot. I need to drink lots of water. ليه؟ عشان أعوض العرق اللي أنا بعرقه من كتر ما درجة الحرارة عالية، فلما بشرب سوائل كتير وبالذات تبقى مية أفيد لي كتير عشان أعوض الجسم بيفقده من المية. نشرب مية، نشرب سوائل، نشرب عصاير، وياريت تكون فريش، بلاش العصاير المعلبة. طيب خدنا قبل كده، فاكرين في أول اليونت كنا خدنا sweater, jacket, pants, cap, skirt, t-shirt. هل ينفع ألبس كل الكلام دي في الوينتر أو ألبس كل الكلام دي في السمر؟ لا، هنفرق إيه اللي إحنا نلبسها في الوينتر وإيه اللي ينفع إن إحنا نلبسه في السمر. طيب في الوينتر مين شطور يقول لي هنلبس إيه؟ أول حاجة كده لازم نلبس sweater, وبعدين نلبس jacket. أهم حاجة pants. وعشان ندفي إيدينا هنلبس إيه؟ gloves. ساعات الجو بيبقى برد قوي، فعشان ندفي المنطقة دي بنلبس إيه؟ scarf. واحنا بنشتري لازم نشتري شراب، لا socks يكون تقيل عشان يدفي رجلينا كويس. socks. طب في ناس بتسقع من منطقة الراس هنا، يلبسوا ايه؟ woolen hat. from the beginning يبقى احنا بنلبس ايه في الوينتر؟ sweater, jacket, pants, gloves, scarf, socks, woolen hat. طيب نيجي للسمر وشهر الانطلاق والسي والبحر. هنلبس ايه بقى في السمر؟ اكيد طبعا البنات الحلوين هيلبسوا سكيرت. نلبس ايه تاني؟ تي-شيرت. طيب عايزين نحمي دماغنا من أشعة الشمس الضارة، هنلبس ايه؟ sun hat. في رجلينا هنلبس ايه؟ sandals. نلبس ايه كمان عشان نحمي عينينا من أشعة الشمس؟ sunglasses. كمان ممكن نلبس cap. زي ما البنات الحلوين لبسوا سكيرت، الولاد الحلوين هيلبسوا shorts from the beginning. في شهر الصيف والبحر هنلبس ايه؟ skirt, t-shirt, sun hat, sandals,
sunglasses, sunglasses, cap, cap, shorts, shorts. وجي ميعادنا مع الستوري الجميلة بتاعتنا. الستوري النهاردة بتاعتنا عنوانها A Present for Mommy. دينا وآدم قاعدين مع بعض، فراحت دينا ايه؟ بتقول له I have 1 pound I'll save it. أنا معايا 1 pound وهحوشه في الحصالة بتاعتي. آدم اقترح عليها اقتراح وقال لها ايه؟ Let's buy a present for mommy. ايه رأيك لما نروح نشتري هدية لمامي؟ دينا وآدم جابوا الحصالات بتاعتهم وقعدوا يطلعوا الكوينز اللي فيها. دينا فضلت تعد 1 2 3 4 5 وقالت له ايه؟ I have 5 pounds. آدم حط الفلوس اللي في الحصالة بتاعته وفضل يعد فيهم 1 2 3. قال لها I have 3 pounds. بعد كده البيزي بي قالت لهم ايه؟ Let's buy some flowers. ايه رأيكم لما نروح نشتري بعض الفلاورز؟ آدم رد عليها وقال لها Mommy loves flowers. مامي بتحب الفلاورز قوي. دينا دخلت المحل وبتبص وبتقول ايه؟ How much are these flowers؟ دول الفلاورز دول بكام؟ البيزي بي ردت عليها قالت لها Look they are 10 pounds. دول ب10 جنيه. فاكرين دينا وآدم كان معاهم كام؟ دينا كان معاها 5 pounds وآدم كان معاه 3 pounds. 5 و 3 ها 8. والفلاورز اللي دينا شاورت عليها بكام؟ ب10 pounds. ينفع ان هم يشتروها؟ راح آدم قال لها 5 pounds and 3 pounds that's 8 pounds. دينا قالت له oh no we need 2 pounds. what should we do؟ كده احنا ناقصنا 2 pounds عشان نشتري الفلاورز اللي عجبانا. طب هنعمل ايه دلوقتي؟ دينا فضلت تبص وتدور في بقية الفلاورز لغاية اما لقت ان في فلاورز مناسبة للفلوس اللي معهم. قالت لآدم ايه؟ Let's buy these yellow flowers. ايه رأيك لما نروح نشتري اليلو فلاورز دول؟ بيزي بي قالت لها Mommy will be very happy. ماما هتكون سعيدة جدا. آدم قال لها yes yellow is mommy's favorite color. اليلو اللون المفضل لمامي. let's buy it. ودلوقتي جه ميعادنا مع فقرتنا المميزة جدا وصديقنا توت. How are you توت؟ I'm fine. Okay. النهارده كنا بنتكلم عن الweather. خدت بالك؟ ايوه. طب قولي كده الweather in winter. لا ما خدتش بالي. يا سلام، امال قلت خدت بالك ليه؟ مش عارف. بتهرب انت صح؟ صديقنا توت بيهرب. طيب فكروا يا اصحابنا يا حلوين. الweather in winter ها؟ cold. It's cold ها؟ I need ها؟ a jacket. I need a jacket. يبقى the weather in winter is cold. I need a jacket. طيب الweather in summer ها؟ It's hot. It's hot ها؟ I need to drink lots of water. Excellent. Because it's so hot I need to drink lots of water. جميل. طيب فاكر الكلوث اللي كنا بنلبسها في الوينتر ها؟ زي sweater ها؟ jacket. اصحابنا الحلوين كده يقولنا بعد pants ممكن نلبس ايه؟ ها؟ gloves and ها؟ scarf ها؟ socks and woolen hat. في السمر ها؟ ممكن نلبس ايه؟ سيب اصحابنا كده يقولوا لنا ها؟ skirt. excellent ها؟ shirt. good job. t-shirt ها؟ sun hat and sunglasses. cap. shorts. sandals. And the last one
sandals. يبقى عشان نلبس في السمر لازم نلبس ايه؟ الكلوث المرتاحة عندنا. Cap, shorts, sunglasses, skirt, t-shirt, sun hat, sandals. excellent. خلي اصحابنا الحلوين. والكلوث اللي ممكن نلبسها في الوينتر نسمعهم كده: sweater, jacket, woolen hat. لا دي غلط مفيش كاب بنلبسه في السمر. مفيش ايه؟ كاب بنلبسه في الوينتر. انا ما قلتش كاب، انا بقول woolen hat. هم قالوا كاب. لا هم قالوا woolen hat. طيب woolen hat في الوينتر. طيب scarf, socks and gloves. كده تكون حلقتنا خلصت النهارده. اتمنى ان هي تكون عجبتكم. ما تنسوش لايك شير and subscribe. See you soon. Bye. الحلقة خلصت. شكرا لكل اصحابنا اللي بيعلقوا على الحلقات. ولو عجبتك الحلقة اعمل لايك واشترك في القناة واعمل شير الحلقة مع اصحابك. ويلا سلام.